هذا اللقاء ماذا؟ جعان قوي يا ماما يا بابا، مش حد هنا ولا ايه؟ راح اشوف حاجه في المطبخ اكل. مطبخ ايه يا سيدنا اللي تروحيه؟ ده الدنيا هناك خربانه على الاخر. الحقوا يا جماعة، الحقوا الموزة قليلة الأدب دي بتقلع هدومها قدام كل الفواكه. ايه يا جماعة، في ايه؟ الجو حر جدا، وبعدين انا حر اعمل اللي اعمله. الحقونا الحقونا، ايه السيف اللي الادب ده؟ اوه، مش ممكن. مع احترامي للجميع، بس يا جماعة دي قلة أدب. حد يفهم أخونا الموزة إن ده يا جماعة عيب، وإن معانا فاكهة من عائلات محترمات. شوف حل يا بطيخة للجرع اللي اسمه موزة ده. ماشي يا موزة الكلب، هيا أمي لا أخليك عبرة للكل. الحقوني الحقوني بالشفا. جرى يا اخوانا، كلكوا على الراجل ولا ايه؟ بصراحة كده الجو حر أوي، وهو معاه يعني هو ما يقصدش حفاظ. عندك حق والله يا موزة، مش عارف هما حاطيننا على بعض كده ليه؟ كده هنتفقس يا جماعة. ما تيجي نضرب لنا غطس في العود يا أحمر يا جميل يا صغنن انت. هوبا. يوه، ينفع كده؟ اتبليت وتسريحة شعري باظت. بطل دوشة يا بيضة صغير انت، بدل ما اجي اعملك اومليت. واو، ايه ده؟ انا مش مصدق عينيا. انت يا بتاع يا كبير، انت عامل عقلك بعقل بيضة صغيرة. هعمل عقلي بعقل عيل صغير، ولو ما سكتش انت كمان حاجة اقفشك نصين. اوه، مش ممكن. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة. هنا رجمت ولا ايه يا جماعة؟ ايه البقية في حياتكم يا علم يا بيض؟ أنا ولعتكم كلكم. هذا اللقاء ماذا؟ اهرب يلا اهرب يلا، شيط يلا. سدرة، اصحي يا حبيبتي، انت نمتي ولا ايه؟ سدرة، اصحي يا حبيبتي، قومي يلا عشان نتغدى. يلا. يا ترى عملت لايك وسبسكرايب للقناة ولا لسه؟ ما عجبكم فيديو أصدقائي، مش تعملوا لايك واشتركوا في القناة. باي باي.